واحدة غير في حيلة أبد ومالي ومالي أشهد. واش شريف، واش سي غادي ندرب لاباس؟ واش سي لاباس؟ انت طوبيس غادي مدرم بابك، واقف السيد تما، ياك لاباس؟ كوري هذا؟ لا، ماشي كوري، مغربي يعني. مشرفين، ياك لاباس؟ شنو كاين؟ باغي نخدم. باغي تخدم؟ مرحبا، نخدمو خونا. شباك لاباس؟ عندك شنو تخدم؟ شنو تعرف دير؟ شكون انت؟ انا هو كلشي. ملي انت هو مول الشيء، علاش ما عندكش البيرو ديالك؟ التواضع، التواضع، ديما التواضع. التواضع؟ نعم. تبارك الله على الشربه، يجيب لكم شي قهوة وتحطوا لي انا. قهوة نص نص، بلاطو بونص. السي رضوان، شكون السيد؟ ما نسمحش لك تهضر مع المدير بحالك. اش كتقول الشمس؟ انا هو المدير هنا. ما حناش مدير؟ المدير، المدير. اسمح لي. اسكت شريفه، تحمقنا. ما حناش. اسمح لينا. صافي صافي، شوف اللي يخليك ما نبقاش نشوفك مرة اخرى هنايا. يلا ترجع لي وجهك. قوم يا. شوف شوف اولدي. اش اللي تيتكلم سي المدير؟ باغي نخدم. مرحبا، عطية السيد ديالك وانا نعطيه السكرتير. لا سيدي بوس. وراه هو غادي يوريك الخدمة ديالنا كيفاش. بوس لي سي المدير. تفضل تفضل. كون انا سي المدير. انا جاي. تفضل، كون هاني كبير وسدوه. تفضل سي المدير، تحياتي، راك عزيز وغالي. ويما دابا راه سي بوادة حطوا كلشي ناضي. كلشي ناضي. دابا راك خدام. صافي. مرحبا بك معنا. ورا لي العربون. اش من عربون؟ عاطيني صالون زربيتو ولا انت مالك؟ شحال دايرين ليا بعدا؟ 70 درهم. 70 درهم؟ تزيدوني 70 درهم، ما دايرة والو. باش غنديرو كلشي لاباس؟ بديتي بعدا باش نديرو لك حنا؟ اش غنزيدوك؟ تا الله بلادي وبغيتي تشرط عنا. يلا توكل على الله، تا مالك؟ حنا sécurité ديالنا، الباب كلشي، دير شي حاجة ما خاصة، اي حاجة نقادو حنا، فهمتي؟ فهمت. يلا نمشي. فهمت. Oui, bonjour monsieur le directeur. Bonjour أميمة، الله يخليك، الملف اللي في البيرو وجديه ليا، وما تنسيش ديري mot de passe. D'accord. On sait jamais يقرب لي شي واحد ولا شي، ونبغيك دير هادشي كلشي دابا، راني جاي دابا. D'accord. راني عندي واحد réunion على برا، ولا سول فيا شي واحد، قول لي راني جاي دابا. D'accord. يلا à tout à l'heure. هاد الخدمة ما كتساليش، كل شوية خاصو يعيط ليا. الو. الو اميمه، ويلي صاحبتي، مازال ما انا خرجتيش؟ باقا في الخدمه. وراه بغينا نمشيو نديرو كافي ونحيدو علينا stress ديال الخدمه، ايوا عندك تعطلي ليا. لا لا، باقي لي غير شي ساعة المكانة ونخرج بحال هكاك. OK، ما تعطليش. واخا، ملي نسالي الخدمة ندوز عندك. غادي نتسناك في البلاصة المعلومه، يلا نخليك. واخا، حتى بزاف. شداتني علي دابا بالهضره، ما عرفتش كاع شنو ال mot de passe اللي درت، تلفت. ماشي هو هذا ال mot de passe، ما عرفتش شنو درت ليه. غلط. دابا غيجي المدير، انا شنو غادي نقول؟ يقول لي شنو غندير؟ Sécurité، sécurité. ياك لاباس اميمه، اش كاين؟ انت شكون هو هذا؟ هذا السيد خدام معنا في الشركه. الله بديت معكم الخدمه. وانت جي نخلي الباب ونخلي القيام وجي طالع تابعني هنا، انت ياك تم لاباس؟ البابا يهرب. اش كاين؟ اش واش كاين؟ انا عيطت لكم تحلوا معايا مشكل ولا تضربوا بيناتكم؟ اش هاد المشكل؟ اش واقع؟ راه حريره عندي، حريره. بدلت ال mot de passe ديال ال PC ديال المدير ونسيت عليه. غيجي المدير غنشوفها كامل. غنشوفوا واش ريت تا مالك تجي وقف لنا، انت كتسرع تخاطب معانا، غادي تفهم هادشي انت. وشوف لي المشكل، شوف شوف لي. المدير اللي يكون جا ما يدعي كيف هادشي. وكل فهم كي غنعيط لك. ما يطلع لي انا فاهم انا اش استنى، انت كتنغص فيا، مالك؟ حنا قررنا شي حاجه، انا ناوي شي حاجه، اش هاد الروينه هادي؟ صافي مشينا فيها. ومشينا، انت كتنغص فيا من قبيله، تا مالك؟ اما شوف هاد الفطيح هذا وش هاد الروينه. الله اكبر. اش واقع؟ علاش؟ انا لله وانا اليه راجعون. تشد شد جنازه. اش من جنازه؟ راه السبيطار حومه. PC ديالي هذا، شنو كيتلاوح معاكم انا؟ اش كيدير عندك هذا؟ وحده. سعادة المدير خربق فيه، يخربق يخربق خاص. انا خسرته. انت اللي خسرتيه، ونزيدك سعادة المدير كيلعب حتى القمر. يا القمر جا وزيدوا معايا، انت مالكم جوج اليوم؟ كتقمر عندي مسخوط في الشركة هنا، قمر عندي في الشركة وانا ضارب فلوس. الناس المدير ما كتخمرش على برا. كتقمر. على برا ماشي هنا. كتقمر هنا في الشركه. وحده اجا المدير رزاق طوريناش. لا لا اميمه، شنو وقع في هاد ال PC؟ دار ليه ال mot de passe ونسى عليه. مسخوط، ديما كنقول ليه ما تقربش ال PC ديال المدير. وامي ماش كتقول لي؟ واش انت عارف؟ دار ال mot de passe ونسى. انت عارف اش كتقول؟ السيد السيد روان. نعم السي المدير. عرفتي ما لقيتش شي حد ديال هاد ال PC وال mot de passe ديالو. حاول ال mot de passe حاجه، قول لي اش كاين السي المدير؟ اش غنجري عليا انا؟ لا ما نجريش عليك. الحمد عرفتي اش لله. غندير لك؟ اش غدير؟ غنديك فين تربى. نبقاو نترباو السي المدير، الله يجازيك بخير. يلا خرجوا عليا دابا، يلا خرجوا عليا. حالات هادشي اللي باغي السي المدير، تعاون معانا، الله يجازيك بخير. انت اش باقي تديري هنا؟ يلا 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 سيري تبعيهم. أميمة أميمة، ديري الباب وراك. هذا. ها هو شاف. جيتي. كمل تويش معايا. علاش مالي؟ قتلتيني دي انا. دير بخير. واش معايا؟ مالي انا جدير لك. اش درتو مسخت الوالدين؟ لا، جاوبوا، جاوبوا. واحد المشكل كبير الفوق PC. إيه؟ واحد كود المدير وبغينا تحلوا لينا تما. داكشي اللي درتي معانا ديك المرة. زيد قدامي، زيد. الله يرحم والديك. زيد قدامي. انت ديما زيد. تا زيد اصاحبي. يا الله، ما كضرب دابا نوريها معاك. صافي ريح اصاحبي، سير غنلقى لنا الحل. شوفوا المدير. Entrez. هيا دي السي مدير. قف قف. انا قلت لكم شوية الحل، نتوما جايبين لي واحد. لا سعادة المدير، راه السيد جبنا هو اللي غيلقى لك الحل. ما غيخير الحل هذا نظر راك البيساسي. جلس جلس. غير دينا درشي، الله يرحم والديك. كيف ما كتشوفوا، المشكل هو هذا: درت ال mot de passe ونسيت عليه وما بقاش PC باغي يتحل وعندي فيه les données مهم. اشنو غادي ندير؟ cliquer OK وكندير واحد logiciel انا عندي في السيدي ونقدر نديرو حتى في ال clé، donc على حسب انت واش عندك ال lecteur CD في ال PC ولا ما عندكش. تواصل معايا في ال commentaire، نخلي لك ال lien ديال téléchargement ديال logiciel وانت télécharger ديرو في clé ولا في السيدي نتاعك مباشره. ملي كندير ال CD كن redémarrer ال PC، هنا كيبدا ال redémarrage ديالو مباشره. ملي كي redémarrer كن cliquer على F9، غن cliquer على F9 حتى كيعطيني هذا ال message. من موراها كنتسنى يدخلني لل BIOS. Voilà، هذا هو ال boot. Donc الاولى كتكون ديال ال clé ولا ديال ال disque ديالو، والثانية هي ديال السي دي، راه كتكون مكتوب على DVD. ون cliquer entrée ونتسناه بحال غيدخلني للسي دي، بحال l'étape الاولى ديال ال formatage. مثلا ملي كدير السي دي ولا شي حاجة كيطلع لك ال boot عادي كأنك كتبغي ت formater. وهنا كن cliquer على ال logiciel، ها هو الاسم ديالو هو الاول سميتو LaSoft Live CD، ون cliquer entrée. هنا كيعطيني بحال ديك الدخلة ديال ويندوز 7 فاش كيبغي يت formater ال PC. ملي يطلع لك هذا ال message ما تخاف ما والو، حيت ال PC ديالك ما غيت formater ما والو. Voilà، ال logiciel كيعطيني بهذا الشكل هذا، les couleurs و l'animation الزوينة. انت كتمشي، كاينين عندك 4 الاختيارات، انت كتمشي ل password recovery، clique على password recovery. هنا كنخلي هاد ال reset Windows password وكن cliquer على next، كن cliquer على هاد ال message ب yes، يعطيني هنا الويندوز ديالي، حتى لو كان ويندوز 7، الويندوز 10، الويندوز 11، هاد ال logiciel كيتماشى مع جميع الاصدارات. كنخلي هادشي هو هو، ما كنقرب لوالو، وكن cliquer على next. هنا كيعطيني جميع les sessions اللي مفتوحة عندي، l'administrateur، ال user، اي session عندي هنايا فيها ال mot de passe يحيد لي ال mot de passe. Donc ن cliquer انا على cliquer test وكن cliquer على next. هنا ما كنقيس والو، كنخلي هادشي هو هو. كنجي لهاد ال reset and lock، كن cliquer على reset ونتسنى حتى يعطيني the password reset successful ون cliquer على entrée ولا OK بحال بحال. هنا مباشرة ملي كنسالي كن cliquer على finish. دابا انا ساليت وحيدت ال mot de passe، اشنو غادي ندير؟ غن redémarrer ال PC، غن cliquer على هاد reboot. فاش غن redémarrer ال PC كنحيد ال clé او السيدي. ونتسنى ال PC ديالي تيشعل ونشوف الطريقة واش فعاله ولا ماشي فعاله. وللتذكير ان HP هو اللي كي booter ب F9، اما Dell كي booter ب F12، والعديد من الماركات كل وحده وباش كت booter. اللي بغى يعرف باش كت booter يتواصل معايا في ال commentaire اولا في الانستغرام، وغادي نقول ليه كل PC وباش كي booter باش ما يلقاش صعوبة في ال boot باش يدخل لل CD. كيف شفتوا معايا مباشرة هو دخل la session ديالي اللي بغيت نفتح. لاحظتوا في الاول ديال الفيديو كان عندي mot de passe في هاد ال test. دابا غادي نشوف واش غادي يدخل ولا غيقول لي غير bienvenue. Voilà، هانتوما كتشوفوا ليا فتح la session بلا mot de passe. ودابا ندير ال mot de passe اللي بغيت انا كيف ما بغيت، وهكا كنكون حليت المشكل ديال كلمة السر الا نسيتها. صافي سالت المشكل ديالك. كيفاش بهاد السرعه؟ بهاد السرعه. صافي ناضي. تبارك الله عليك اولدي. الله عليك، الله يحفظك. لا ناضي ناضي. راه قلنا لك السي المدير راه مغزاش من غزا السيد هذا. سي عبد الله خلص السيد. وانا ما خلصت والو، خلص فين كان الفلوس هي. يلا ما تعطلش. ها كردون. كنشوفوا. غنسلفك هذه. ها هي هذا كتجلس، انا مولاي تحياتي. والسي عبد الله، واش السيد كيتساهل هذاك الشيء؟ تهلا في السيد. زيد شي حاجه اخرى. تهلا في السيد. هاك انا غنزيدك واحده اخرى رضوان. كاين شي حاجه في الاداره. انا سي المدير، ها هي حرفيه، تفضل. كنشكروك اسيدي، كنشكروك. شوف السي رضوان، خذ les coordonnées ديال السيد وعطيهم السكرتيره، نهار نكون نحتاجو نعيطو عليه. ولا سي المدير، تفضل. يلا مع السلامه سيدي. سعدك. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. ماشي مشكل سعدك. تبارك الله. المدير. هاك السي حمزه، انا هادشي درتو عفوي، حمزه صديق ديالي وقلت نجي نتعاون معاه، ماشي مشكل، الشرف ليا سعدك. تبارك الله عليك أسيدي. ما كيتسالني والو سي المدير، تحياتي، تفضل. ميرسي، شكرا. تحياتي سي المدير، السلام عليكم، شكرا. الله يعاونكم الدراري. نعم، شكرا جزيلا. شوف نعم، عندك ديروا شي صبر. كون هاني. خاص انت. لا ما تخافش. عاودني منك. وانت كون هاني. يلا الله يعاونكم. تحية، لا بغيناك نعيطوا لك جهتنا. السلام عليكم، يا مالك انت كيفاش قضيت؟ يا مالك اصاحبي، انت كنضرني ندير به 40 درهم زائد 40 درهم ديال خونا اللي يجيب ليا والمسائل اللي قلت لك، كنضرني انت ناضي انت 80 درهم تاخذها، كتضحك تجي كتمسخر عليا، اجي لهنا.